السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل أثاث ثقة. خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا عند محل أثاث ثقة تلقاو des salons، تلقاو des salles à manger، تلقاو des chambres، تلقاو des tables basses، تلقاو des tables géantes. اليوم باذن الله نعرضوا عليكم واحد الصالون هايل بزاف. خوتنا بقاو معنا دوك نكتشفوه مع بعض. خوتنا عاودنا ولينا لكم كما قلنا لكم من تحت، جبنا لكم صالون هايل بزاف تحت اسم فيتو. صالون فيتو راهو toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة. خوتنا كما راكم تشوفوا فيه يحتوي على six places، مخدوم بطريقة جميلة وجميلة جدا. خوتنا هذا le salon يعني حاجة جديدة، هذا صالون اخر ما انتجه الاثاث هنا بالقليعه، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم قبيلات يحتوي على six places، القماش تاعو راهو كامل بال antitache، القماش تاعو راهو كامل بال antitache. شوفوا الفصاله تاع القماش تاعو، حاجة الله يبارك، يعني كلش موزون كلش مدقق، حاجة الله يبارك. شوفوا ال banquette تاع 3 places، يعني خدمة متينة بزاف وخدمه شابه الله يبارك. ال matelas تاعو هنا راهي بال D 30 لداخل بال ressort خوتنا، يعني قاعدة confortable. la carcasse تاعو من الداخل خوتنا، الهيكل الداخلي تاع هذا الصالون راهو كامل en bois rouge. عندكم les pieds راهم بال fer forgé خوتنا، les pieds راهم بال fer forgé هنا، حاجة الله يبارك بال doré ما شاء الله. شوفوا هاد les designs هنا، حاجة قوة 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 الله يبارك. خوتنا نروحوا نشوفوا ال banquette تاع une place. هاي لكم ال banquette تاع une place خوتنا، خدمة متقونه الله يبارك، toujours مع القماش antitache، matelas D 30 بال ressort داخل، les pieds من تحتها بال fer forgé، حاجة الله يبارك مع ال design هذا. الفصاله تاع القماش، شوفوا الفصاله تاع الخياطة خوتنا، خدمة الله يبارك، خدمة قوة. le salon فيتو هايل بزاف خوتنا كما راكم تشوفوا. هذا اللون الاول، هذا اللون الاول خوتنا، وعندنا عده الوان. روحوا شوفوا، راهم متوفرين عده الوان هنا بمحل اثاث ثقة. خدمة قوة، خدمة الله يبارك. الالوان على حساب طلبية وما كاش غير هذا، كاين عده الوان خوتنا. تسمى اي لون راهو في راسك قول عليه ونخدمه لك، ماشي مشكل. صالون فيتو راهو يدير 16 مليون 800، 16 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر ما عليه غير يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. ما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة www.meublesdeconfiance.dz. خوتنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.